السلام عليكم الاخوات. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم عجينه الصابلي. كيجي بها الصابلي رائع مقرمش وهشيش، نتمنى تجربوها وفرجه ممتعه. المقادير كنحتاجو فيهم بيضه، كاس ديال السكر كلاصي، نكهه القهوه، كاس من الزيت النباتيه، 125 غرام من الزبده، وتقريبا 500 غرام من الدقيق. نبداو على بركه الله. كندير السكر والزبده في القصريه، كنبقى ندخل مع بعضياتهم، نخدمهم بالاصابع ديالي، كندخل الزبده والسكر مع بعضهم. كنزيد الزيت، كنحاول ندخلهم ما كيبقاش باين الزيت، كيبقى الزبده والسكر. كنزيدو البيض، كنزيد نكهه القهوه. انا في هاد العجينه اختاريت ندير نكهه القهوه، نتوما بامكانكم ديروا اي نكهه، كاين الفاني، كاين الحامض اللي بغيتو، كاين نكهات عديده. نبدا ندخل الطحين بشويه بشويه وانا كنعجن، كنجمع الخليط. عيني ميزاني كما كيقولوا، حيت ربما هاد الخطره كنقولوا نص كيلو ديال الطحين، ولكن تقدر تفوتي نص كيلو، تقدري ديري قل من نص كيلو على حسب الحجم ديال البيض. بعد الخطره كيكون كبير ولا صغير، هادشي يعني الطحين ما كتعطاش المقادير مضبوطه، تقدر تزيد شويه، تقدر تنقص على داك المقادير اللي كنعطيو. من بعد ما تجمعتنا العجين كما كتشوفوا، ما خفيفه ما ثقيله. بعد ما جمعنا العجين كنوضعها في واحد البلاستيكه وكنديرها في الثلاجه، كتبقى ليا هكا واحد نص ساعه وكنخدم بها. نتمنى يعجبكم الفيديو، ديروا لايك، تشاركوا معايا في القناه باش يوصلكم الجديد ديالي.